السلام عليكم. حلمت تسقط علي المطر، ما تفسير ذلك الحلم؟ من أجمل وأحسن الرموز التي يمكن أن تراها في منامك هي سقوط المطر، خاصة إذا كان المطر خفيف وأنت تستمتعين به، فهذا غالبا يكون مبشرا لك بالخير إن شاء الله تعالى. أولا، يدل على استجابة الدعاء، أن الله سبحانه وتعالى سوف يستجيب لدعواتك إن كانت لديك دعوات في الواقع. إذا كنت تدعين أو تدعو بشيء ما في الواقع، فالله سبحانه وتعالى سوف يستجيب لدعواتك. كذلك هذه الرؤيا مبشرة بفرج قريب إن شاء الله تعالى، وتيسير لأمورك إن شاء الله تعالى، ورزق آت لك. رؤيا جد جد مبشرة.